السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بصحة هاد الشتيوه الحمد لله. وكي دايرين مع رمضان؟ ياك بخير وعلى خير، كلشي مزيان الحمد لله. المهم اليوم كيف ما شفتوا غادي ندير معكم الحريرات ديالي المعتمدة، يعني اللي كنديرها وكتجي بنينه وزوينه. يعني كيف ما شفتوا غادي نطحن الربيع، الربيع الكرافس، درت تما الكرافس والقزبر والمعدنوس وطحنته. طحنت راه بقى ليا، ما غنديرش كاع ديك الكمية. المهم طحنته في داك ال hachoir وقطعت حتى مطيشه، عندي 4 مطيشات. الكمية راكم شفتوا في الاول ديال الفيديو، يعني الكوكوط ما عمرش بزاف. الكمية راه 5 الاشخاص حتى ل6، يعني غتكفي هاد الكمية. المهم على حساب اللي كيبغي الحريره بزاف ولا ما كيبغيهاش راه غيدير غير القياس. صافي البنات، هنايا ديك نقطع ديك مطيشه حتى هي. بعض المرات كنسلقها صراحة، صافي تنقول راه كتجي زوينة مسلوقة هكا عادة طحنوها، ولكن حتى هكا راه كتبقى طرية وكتجي زوينة. يعني ما طحنوهاش في Moulinex حيت بحال كيطيبها، هي كتولي بحال الكشكوشه هكا. من الاحسن هاد ال hachoir هذا كيطحنها وما تكونش فيها ديك الكشكوشه البيضاء. صافي غادي نطحنها هي وديك البصله الصغيرة، وغادي نحطها حدا الربيع على جنب، وغادي نهز الكوكوط ديالها. هو الربيع ما غنديروش كامل، غيبقى ليا شوية حيت كثرت فاش طحنته. صافي هنايا غادي نهز الكوكوط، غادي ندير البنات الزيت. انا هنايا كنخلط الزيت، يعني كندير شوية ديال الزيت البلدية وشوية ديال الرومية باش كتجي حتى هي كتخلي الحريره ديالنا لذيذة وزوينه. صافي هنا كنزيد الرومية، يعني البلدية غير واحد شوية، تديروا القياس ديالكم، يعني نتوما شحال كديروا، شحال زعما بغيتو ديروا، واش غتعمروا الكوكوط ولا. صافي درت هذا القياس وغادي نضيف عندي تمايا البنات هذيك مطيشه اللي طحنت هي وهذيك البصيله، وعندي الحمص كان عندي في الفريغو، يعني رطبته من قبل وخشيته في الفريغو. راه كيجي البنات دغيا كيطيب فاش كتكونوا مدايرينه في الفريغو، بحال كيعاونوا على الطياب دغيا كيطيب. بحال حتى اللوبيا الا كنتو رطبتوها ودرتوها في الفريغو حتى هي ما تاخذش الوقت. انا عندي ابلي اولا القمح المفسخ، هذا كيجيبها بنينه يا البنات، كيجيب يعني سميتو ديالنا الحريره ديالنا كيزيدها واحد البنه رائعة. هنا راه ولدي تيعاونني قال لي راه نعاونك. المهم عندي العدس والشعريه، العدس دغيا تيطيب، يعني ما تيديش الطياب، غنخليه غير نديرو في الماء بارد ونخليه، ما غاديش نديرو دابا. غندير الربيع، يعني الربيع راه حتى هو كيصايب الحريره، وعادي الا كان طري بحال هكا يلا طحنتوه كتكون فيه واحد الريحة زوينة بزاف. صافي البنات هادشي اللي كاين. وغادي ندير معكم العطريه، غادي ندير الملحة، العطريه ديال الحريره انا تندير الخرقوم والملحه والبزار. هنا ما بينش ليا البزار فاش درتو، فضروري البزار كنزعموه شوية، يعني كنديرو معلقه ونص باش كتكون تتجي فيه شوية في الحريره ديالنا شوية ديال الحروره هكا ديال البزار، ضروري كندير معلقه ونص والملحه والخرقوم وشوية د راس المعلقة ديال السكنجبير. صافي البنات انا ما كان هادو هما التوابل اللي كندير في الحريره، ما كنديرش ديك التحميره ما عندها ما دير، يعني التحميره ما تنديرهاش من فاش تنديرها، كاين اللي تيديرها وكل واحد وكيفاش. هنا معلقه كبيرة، هنا تنوريكم هذا ديال مطيشه راني خويته في القرعة ديال الزاج وبقى لي هذاك ودرت منه باش ما تضيعش ليا في هذاك، حيت الا تحل ضروري ديروه في القرعة ديال الزاج، وعاد ديروا له شوية الزيت البلدية من الفم ديال القرعة باش ما تضيعش، باش كتبقى لكم غير في الثلاجة لتحت وما كتضيع ما والو. صافي البنات حركت داكشي كامل وغنزيد راس المعلقة ديال السمن. هاد السمن عندي حار بزاف البنات، راه عندي شي ما عرفت شحال وهو عندي يعني مده حار بزاف، غندير غير راس المعلقة راه تيدير تبارك الله الريحة تيجي زوين. وانا تنكتفي غير بهادو، اللي ما عندهاش راه كدير ضام هاد البنه وهكا، انا تندير غير داك سميتو كتجي بنينه. صافي هنايا راه درتها يا البنات، هنايا راه صافي كنديرها وكنخليها تشحر وكندير فيها الماء، كنخلي داكشي يتشحر مزيان اللي حركته، وكندير فيها الماء وكنخلي هاد العدس مازال ما غندير دابا. راه يعني هنايا ما صورتش معكم، صافي راه طاب ليا الحمص حيت راني ما سديتش الكوكوط، كنت درتها بكري وخليتها غير نقصت عليها وخليتها حتى طاب داك الحمص مزيان، وعاد ضفت العدس. هنايا غادي نضيف الماء الكافي، ضروري كل مرة عندكم واحد المقراش طايب ديال الماء كتضيفوه، ما تضيفوش الماء بارد باش كتبقى هكا كل دغيا كتغلى، يعني تضيفوا الماء بارد تبقى عاوتاني بحال كترجع الخضرة. المهم انا تندير الماء سخون. صافي غنخلي داك العدس حتى يطيب، حتى هو راه دغيا كيطيب، ما تيديش بزاف الوقت حيت هو مرطب في الماء. صافي هنايا راه غنغطيها وغادي نخلي معايا داك المقراش حتى هو ديما سخون. هنايا البنات اللي غندير معكم هو هذا الدقيق ديال الحمص. ما غاديش ندير انا الدقيق الابيض ولا الدقيق القمح، غادي ندير معاه، غادي ندير فيها، غنخلطها يعني بالدقيق ديال العدس. هذا عندي راه كطحنوا في ديك الطحانه اللي عندكم اللي كنطحنوا فيها سلو، ديك الطحانه الحديدية كطحنوا فيها اي حاجة، كطحن لكم كلشي، العدس الحمص كلشي كطحنوا. هنايا راه غادي نديرو، كنوريكم راني غربلتو. غادي ندير هذا باش غادي نخلط الحريره ديالي. صافي غادي ندير 3 د المعالق على حسب ديك الكوكوط، ديك الكمية ديال الماء. حاولوا ما تكثروش حتى تجربوا وتحركوها، عاد عاوتاني الا خاصكم، الا جاتكم جارية خاصكم الطحين عاد زيدوا، يعني ما ديروش من الاول. وهنايا تنروي تندير الماء الكافي، الا بغيتو تخويو الطحين خص تكونوا ودرتوا الماء الكافي ديال صافي ديال القياس ديال الحريره ديالكم، وكتضيفوا داك الطحين البنات كيجيبها رائعة وكيجي زوين. من الاحسن الا ما بغيتوش ديروا العدس راه ماشي مشكل، انا بعض المرات ما كنديرش كاع العدس، كنخلط غير بهذا الطحين ديال العدس وكتكون فيه النسمه ديال العدس واحد المذاق رائع. صافي انا كندير بشوية بشوية وكنخلط باش ما تجيش الحريره ديالي قاصحة بزاف، يعني حتى نخلط هذا نشوف، وحتى تزيد تغلى شوية، حيت غير كتغلى كتزيد تعقاد. فاش تغلى شوية وتشوفوا يعني القياس ديال الطحين ديالكم. ايوا صافي هنايا غادي نحرك وغادي نكمل هذيك ونشلل ديك القرعة وغادي تشوفوا القياس. صافي وتخليوها طيب. صافي البنات هذه هي الحريره ديالنا، وكتجي زوينة وكتجي رائعة، نتمنى تعتمدوها باش ما كضركم ما حتى حاجة، كتجي فنه وكتخليوها طيب مزيان، كتزيدوا الماء الا كان خاصها، وكتخليوها في الاخير كتضيفوا شوية القزبر يكون طري. صافي البنات هذه هي الحريره، نتمنى تعجبكم البنات وتجربوها، وراه كتجي بنينه بزاف. صافي هذه هي الحريره ديالنا كيف ما شفتوا، نتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم، وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم. بالنسبة للطياب ما تحيدوهاش حتى تحيد ديك الكشكوشه الفوقانيه ديال باش كتشوفوا. هنا غنضيف الشعرية من بعد ما دهنتها بشوية الزيت باش ما تلصقش في القاع ديال الطنجره. وبالنسبة للطياب ديالها حتى تحيد ديك الكشكوشه الفوقانيه البيضاء، عاد عرفوا راه الحريره ديالكم واجدة وطيب داك الطحين وكلشي هو هذاك. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.